السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا كل حبايبي، أنا رفايدة ممدوح. ده قناة أكلك على قدك مع رفايدة. هنعمل النهاردة المدلعة ومدلعة ومسخسخة وحاجة، يعني بصي، حاجة كده فاخر من الآخر، يعني حاجة جميلة جدا، طعمها حلو قوي قوي. المدلعة دي حاجة طعمها حلو جدا، يعني جلاش وكنافة وكريمة، وبتجمع بين كل الحلويات اللي مع بعضها على بعضها، مش عارفة ازاي، بس هي طعمها تحفة وهتبقى مسخسخة على الآخر. يعني انا رفايده ممدوح، تقدر اكلك على قدك مع رفايده. لو اول مره تشوفيني اعملي لايك واشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل حاجه انا بنزلها جديده. كل سنه وانتم طيبين، احنا داخلين على العيد الكبير. دي كده حاجه ممكن تعملها لضيوفك في العيد، حاجه جميله جدا طعمها حلو. معانا برتقان كنا مطلعينه، انا بفرز البرتقان، بفرزه زي ما هو كده، بطلعه اعمله بقى للكيكه، اعمله عصير، مش بتفرق في حاجه، بيطلع حلو زي الفل. بس سيبيه بره يعني ايه، يفك شويه. حطينا بقى هنا معلقة نشا. يلا نخش بقى على المقادير والطريقة على طول. معانا معلقة من النشا على لتر حليب سخن اهو، لتر حليب سخن انا غلياه. حطينا معلقتين، كل كوباية لبن عليها معلقة نشا، تمام؟ كل كوباية لبن عليها معلقة نشا. بتعملي نشا الحلويات، بتعملي نشا للعادي تاكلوها كده، يعني ان هي مهلبية. كل كوباية لبن عليها معلقة نشا عشان تبقى مظبوطة وقوامها حلو. طبعا تخناها هون وايه، تبقى كريميه كده، ما تبقاش بلوزه يعني. وبنقوم رايحين ايه بقى، مبرداها في الطبق ده، احطها بره تحت المروحه اهو. يلا بقى، احنا البرتقال قطعناه. معانا الجزر، ده الجزر مسلوق، وايه، مسلوق بسكر وميه بس. ونحط كله على بعضه واضرب في الخلاط مع السكر. حطوا لايك، صلوا على النبي، صلوا على النبي في التعليقات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهون طعمه جميل وريحته ولونه وشكله بصراحة. وحط فيه ظرف فانيليا بيخلي ريحة البرتقان دي، بصي، بتاخد حبة الفانيليا دول، بياخدوا البرتقان في حتة تانية خالص كده. عصير البرتقان بالجزر حاجة كده ولا أروع من كده، نظيفة ومضمونة. وعملت لك كام كوباية وانتي ايه في البيت، بدل ايه بدل ما تشتريه جاهز ومضمون ونضيف. طبعا اللي كان الاولاني ده كان تخين جدا، وبرضه على حسب ما انت عايزاه، عايزاه تخين، عايزاه تخففيه شويه، خففيه قوي، على حسب ما انت عايزه. اهون حاجه كده ما شاء الله، يعني تحفه تحفه يعني. ايه رفيق، هنا قلت اما اخففه بقى شويه. ممكن تعملي بالمهلبيه على فكره، يبقى لونها ايه اللي هو ايه، تبقى بالبرتقان، يعني تبقى مهلبيه بالبرتقان. حسيته سكره قليل او حد كان واقف جنبي عايز فحسيته يعني سميك شويه فخفيته شويه. عادي، بتخفف شويه ميه ساقعين عادي بقى. فيلا بقى نخش على المدلعه. مدلعه يا مدلعه، مدلع يا سيدي دلع، صلوا على النبي. طبعا معانا سمنه مش سايحه قوي، معانا سمنه يعني ايه، سايحه بس مش قوي اهو. دهنا بيها الصينيه. ممكن تدهني بقى في صينيه بايركس ألمونتا بتاع تيفال اللي يعجبك يعني. نقوم جايبين طبقه الكنافه، راح تجيبي الكنافه ونرشرش بقى كده. كنافه مفرومه عاديه، ممكن تحطها كنافه شعر بحالها، بس هي المفرومه يعني ايه، احلى واسهل بصراحه. احنا بنشتريها مفرومه كده، يعني احنا بنروح للراجل اصلا بتاع الكنافه، نقول له احنا عايزين كيلو كنافه مفرومه او كده. هي بتبقى ايه، هي بسعر التانية اصلا، هي بتبقى ناشفه منه يعني. طبعا هو بيطلعها وبيفردها ومش عارفه ايه، فطبعا ده في الاخر ده دقيق وميه يعني، فبينشف. فده بيبقى الايه، ناشف منه كده، فبيحطه في طبق بيبيعوا كده مفروم يعني. فبدل ما نجيبها بقى ونتلج ونفرم والكلام ده كله، احنا بنجيبها ايه، مفرومة جاهزة وبنفس السعر. بنوفر يعني، بنوفر الهاد ده بصراحة اهو. نضغط عليها حلو. طبعا هي ما فيهاش اي مادة دهنية ولا فيها سكر ولا فيها اي حاجة، السمنة بس اللي تحت وخلاص. وحطينا الكنافة
بنكبسها بقى كده شوية بالمكبس او بكنكة او باي حاجة. حطي بقى عليها ايه، حطي عليها سمن برضو، حط عليها حبة سمنة كده محترمين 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 يعني، غرقيها كلها بالسمنة عشان تمسك بقى في بعضها كده، تمسك في نفسها. كل الحتت اللي مش جاي عليها سمنة حطي عليها سمنة، لان السمنة دي اصلا اللي بتربط الكنافة في بعضها. ولو كنافة لقيتيها فكت منك في الاخر، يعني بعد ما جيتي تطلعيها لقيتيها مفتفتة وكده مش ماسكة، لا تعرفي ان سمنتك قليلة. كنافة طول ما سمنتها كتيرة بتقوم ماسكة في بعضها وتقوم راحة ايه الباقي بيصفى تحت. الكريمة اهي بقى بردت، شايفين كريمي فعلا يعني ايه، القشطة كدابة زي ما بيقولوا. ممكن بقى في المرحلة دي كده تضيفي عليها معلقة بتاع كوباية قشطة، اللي هي القشطة الجاهزة دي اللي بتيجي من المعمل او من السوبر ماركت، على المهلبية برضو هتوديها لك في حتة تانية. او معلقتين سمنة بلد، انا كنت حاطة عليها سمنة بلدي، كان متوفر يعني السمنة البلدي، فكنت ايه حط عليها معلقتين سمنة بلدي برضو بتوديلي طعم القشطة، بتديها قشطة يعني، تخليها فعلا طعم القشطة، قشطة البيتي بتوديها قشطة. اسوي بقى الصينية حلوة عشان احنا هنحط طبق الجلاش يبقى كله قد بعضه. بحبكم في الله، متنسوش اعملوا لايك، لو لسه ما عملتش لايك روحي اعملي لايك، الله يسعدك، عشان ايه القناة ترفع كده واكبر عدد من البنات يستفاد. نفسي القناة والله تكبر بيكو يعني بصراحة، بس مش عارفة بتتفرجوا يعني، مش عارفة بترضوش ليه تعملوا لايك يعني. يا ريت يعني تعملوا لنا لايك، كل اللي يتفرج يعمل لايك مش هيخسر حاجة يعني، واللي ما اشتركش معانا يشترك ويشير القناة. طبعا البتاع اسمه ايه، الجلاش مهما كان مقطع حطي تحت واسقي بقى، يعني هنا بقى هنسقي بقى ايه برضو سمنة عشان تبقى مورقة كده وحلوة اهو. انا مسيحة السمنة بس مش سايحة سخنة يعني، يدوب بس ساحك كده. فهو بنحط بقى بقية الجلاش. المهم انك تفردي طبقة الجلاش والطبقة الاخرانية تبقى مسوية وخلاص، ما بيضرش يعني انك تحط المكسر جوه يعني، ما بيبانش يعني. مش عارفة، حسيت ان في حبة فتفتين قوي وناشفين، فقلت ايه اما ارش عليهم هيبقى هيطروا. يا مدلع يا مدلع. يا مدلع يا مدلع. بابا نغرق سمنة بقى كده. الحلويات الشرقية بتحب السمنة، بتحبها جدا يعني، بتعزها كده زي العاشق والمعشوق. طبعا نقطعها بقى، قطعيها قبل ما تدخليها الفرن، لان طبعا بعد ما بتطلع بيبقى الجلاش نشف شوية فما بينفعش بيكسر، فالجلاش بتقطع قبل ما بيخش الفرن. هو المفروض اصلا انها تتساب لما المهلبية تمسك في بعضها وتبرد خالص. هي ما كانتش اصلا مهلبية يعني، ما كانتش بردت قوي يعني، كانت دافية لسه بس. ودخلناها بقى على فرن حامي، على فرن مثلا 200، بتاخد حركة ربع ساعة بالكتير بتلاقيها احمرت. لما تلاقيها احمرت من تحت شغال الشواية، حطيها تحت في الرف الوسطاني، بتلاقيها ما شاء الله بالجمال والحلاوة والطعامة دي. معانا كوباية سكر على كوباية مية على عصرة ليمونة، بتتقل يعني لما الشربات يتقل هتلاقوا الشربات عمايله على القناة، ظرف فانيليا قبل ما ينزل، وتقومي طافية عليه وتقومي بقى ايه مغرقاه التغريقة الحلوة دي، حاجة كده طعمة. طبعا هي كل السكر اللي فيها اللي هو في العسل واللي في المهلبية. المهلبية برضو فيها سكر بس احنا مش كتير يعني.
اهو حاجة كده ما شاء الله فاخر من الاخر، يعني زي ما بيقولوا حاجة طعمها تحفة. متدلع يا متدلع. الصينية دي ممكن تيجي من بره بصوا بتمن، يعني بتمن وقدره يعني. عملناها في البيت بايه؟ بنص لف الجلاش. دي نص لف الجلاش. نص ايه؟ لا والله ما نص، يعني بتاع 5 ورقات كده ولا حاجة. وحبة كنافة صغيرين. عايزة بقى تعلي طبقة الكنافة براحتك في ايديكي، عايزة تعلي طبقة الجلاش برضو في ايديكي، اللي بتحبيه اكتر كتري فيه. اهم حاجة دهن السمنة ما بين كل طبقة وطبقة. اهو شايفين؟ على فكرة سخنة. سخنة مش عارفة امسكها، سخنة. يعني الحتة الحمراء عايزة تفصل. شايفين؟ كنافة تحفة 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 تحفة. وشربة من العسل، وحاولي يحط العسل لتحت كده وكتري العسل عشان تبقى ايه، عسل يا معسل. واعملي لايك واعملي لايك واعملي لايك. اكتبولي بتابعوني من اي مكان، واكتبولي لو عايزين حاجة في التعليقات اكتبها لكم، او اي سؤال في الوصفة او حاجة مش واضحة. بحبكم في الله. السلام عليكم.